السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتي وخواتاتي في قناة ديال الخشب. انتم كما كتشوفوا الصالون ديال الورده، احسن الصالونات اللي راهم دايرين في المغرب، شي حاجة يعني رومي، شي حاجة ديال اليد 100%، ما فيهاش كاع ديال شي CNC ولا. ها انتم الاخوان، التكايه راه الغلط ديالها 10 سنتيم، هنايا في السمك ديالها كتجيب 10 سنتيم باش تكونوا على بال. والنقش ديالها راه غارق، راه déjà وريتها لكم قبل ما تسبق. ومن ناحية ديال la finition الاخوان راه باين ال finition، انا راني كنقرب لكم دائما، اي فيديو كنديرو كنقرب لكم باش تشوفوا الخدمة الاتقان كي داير. هانتوما الفرماجه، المهم كلشي متقون الاخوان. هانتوما شي حاجة واعرة بلاصتها. الاخوان نحاولوا باش نذكر لكم الاثمنه. الاخوان الثمن هنايا 2000 درهم بها بالوجه، هذا راه ساهل العبار ديالو. عندك 850 درهم للمترو السداري، يعني هنا شحال عندنا متر؟ 3 متر على 3 متر، يعني عندنا 4 متر ديال السداري وجوج تكايات وفرماجه 2000 درهم، يعني ساهل الحساب. الاخوان النصيحة اللي ننصحكم، راه الثمن في كيطلع، راه كيطلع في التكايات وكيكون في الفرماجه وفي الطبلة و les cendriers، راه ماشي في السداري. بحال مثلا هاد الصالون كامل راه هنا عيا 4 متر، راه واخا كتسمع 850 درهم راه شحال تجي لها، راه 160 و 160، راه شي 320 هكذا. فهمتوا الاخوان؟ هادشي ما كاين الاخوان، يعني راه ماشي شي حاجة اللي كبيرة في السدادر، راه التكاكي وكيسميتو كما قلت لكم هما اللي كيهزوا الثمن. يلا الاخوان ما نطولش عليكم، هادي راه 2000 درهم هادي، والسداري ديالها راه ما كنحسبلكش هادي مع ال métrage، انا ملي كنقول لك 850. اللي بغى الاخوان نضربوا له من القنت للقنت ونديروا له داك الحساب الاخر، نحسبوا لك 550 درهم للمترو هذا، واخا نتاع العشرين والخدمة متقونه لا في ال carcasse لا في كلشي، ما كنحسبوا لك 5، ولكن غادي نبقى نضرب لك القنت للقنت وندير لك داك الحساب، ومن هنايا الوجه ندورو لك عاوتاني. فهمتوا الاخوان؟ يعني ولكن اخوان بنادم يخدم الصفا خويا، المات 80000 قول لي 80000، ماشي تبقى تقول لي واحد الثمن قليل وانت بين دير لي في ال devis دير لي واحد الثمن غالي، لا حنا كنديرو لك شي حاجة صافية. الاخوان ما نطولش عليكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شو المنظر ديالو منا كي كيبان لكم الاخوان؟